سلامي على الدولة. سلامي. ما نجحت بصولة. سلامي. أبغى المولى، دولتنا محصورة. أبغى المولى، دولتنا محصورة. طف الحشيد والجيش بينا. مولاي مولاي، هل تسمعني يا ابو قنادر؟ أسمعك يا باجوراء. الحقني الحقني، حاصروني. ماذا بك؟ حاصروني من جميع الجهات. من أتى إليك؟ ام وابوي غير الحشد الابطال تشبيك. ماذا؟ الحشد. هل أنت متأكد من ذلك؟ نعم نعم نعم. اذهب إلى جامع النور. شبيك انت نايم يا مولاي؟ ابو قنادر خذوه راحوا. ماذا؟ خذوه خذوه جامع النور. اذهب إلى الجنة. يا جنتي، ما اريد الجنه. حور العين ينتظرك يا باجوراء. ما اريد يا ابو قنادر، روح انت اول واحد وانا اجي وراك. انا حسن نروح للحشد. انا مراهن على الموصل يزفوها، انا مراهن على الموصل. ويكم حررناها الموصل بيد اليوم. انا مراهن على الموصل. يا ابو قنادر، الظاهر طب علينا حشد بهوسات مو باسلحه. الله ياك يا الهي. على الموصل يزفوها. لكن شو اخذكم الواس ترقصون؟ اوف اوف. اي وياك وياك سيدي. اكو داعش هنا؟ قريب على جامع النور يقولون. احنا بي. شباب شباب. نروح ندور. انتشروا انتشروا انتشروا، خلينا ندور عليه. اللي يلقاه صيح لنا يلا. وين كل انا راح شيء من هنا. ولا كل شيء، وين قطه؟ هذاك هذاك، كفوه كفوه، تعال تعال من هنا تعال تعال. يا اله يا اله، يا روح يا ابوي. هو جاي يستسلم، جاي يشهد على روحه. كفوه كفوه. وقف. طب ليه؟ لك تعال هاي تعال هاي. استسلم ولكم روحوا كفوه. وياهم وياهم. وقف خايس، انت شنو من السودان؟ السودان انت جاي تحاول. والله ما قالوا. شنو انت بنيه؟ والله ما قالوا لي. ما عليه. ما عليه. قد ما غاسلها. والله ما قالوا لي. تروح تشوف حور العين انت؟ هاي لحيتك تطقها؟ خايس ابو ريحه. وهذا اخر داعشي كضيناه وقتلناه. ولا مراهن على الموصل. مراهن على الموصل يزفوها. انا مراهن على الموصل يزفوها. يجيبوها يجيبوها، زلمنا اسباح وبجفو. يجيبوها. زلمنا اسباح وبجفو. يجيبوها. والبصرة اجت زلام هدادة، واهل الكوت ما ناموا على وسادة. البصرة اجت زلام هدادة، واهل.